السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على داك الخبر، ما عرفناه واش بصح ولا fake news، ديال رونالدو اللي غادي يجي يلعب كاس العالم مع الوداد الرياضي. والكل كيتحدث على هذا الخبر هذا. يعني ملي تنقول الكل، يعني كنقول كنهضر على الصحافة يعني اللي معروفة عالميا. واول يعني صحيفة اللي خرجت بهذا الخبر هي صحيفة لا ماركا ديال اسبانيا اللي معروفة ومشهود لها بالمصداقيه. فشي امور غريبة صراحة الله كتحدث في هذه المسالة هذه، وكتجي تفكر فيها كتقول يعني رونالدو ما مشاركش، الوداد مشاركه، الفيفا وقيلا باغاهم بجوج. نهضر على رونالدو على ميسي، باغاهم في هذا كاس العالم للانديه، باغاهم باش يكونوا في هذه الكاس هذه، باش يكون يعني التوهج ديالها والتسويق ديالها عالميا. فبزاف الامور يعني اللي كتخليك تفكر يعني وتقول يعني ربما لما لا. يقدر يكون رونالدو تيفكر باش يلعب لشي فريق يعني غيشارك في كاس العالم للانديه، وبالخصوص ان ميسي كاين، وبحال قلتي يعني هاد الكاس هادي تقدر تكون اخر كاس يعني للاندية بالنسبة لهاد الثنائي هذا. فكل كيدلي بالدلو ديالو، كل كيفتي بالراي ديالو في هاد المعلومة هادي. بغيت نخليكم تشوفوا واحد الفيديو، غنشوفوا عز الدين عمارة شنو غادي يقول في هاد القضية هادي بالمنطق ديالو بالفكر ديالو، وغادي يعطينا يعني واحد ال version يعني من عنده هو. نسمعوا عز الدين عمارة. الخبر ديال البارح اللي كلشي دوا عليه، ما يمكنش تلقى une discussion ما فيهاش كريستيانو رونالدو، ما دخلش فيها كريستيانو رونالدو. ماركا الجريدة الاسبانية والصحفه الاسبانية الشهيرة دارت un article اللي من خلاله قالت بانه الوداد دخلوا négociations مع ماركا، مع رونالدو، مع رونالدو plutôt، ماركا مع كريستيانو رونالدو. شوف وداد يا فؤاد، شنو بالك؟ شوف، لا لا لا، اسمع اسمع اسمع، هذوك الالغام راه عييت منهم انا، سمعتي؟ دابا بان لك الرجاء جاية غدا، بغيتي تكهرب لي العلاقة مع جماهير الرجاء. وسيدي راه كلهم رجاويين تيقولوا انا رجاوي، قلبي رجاوي انا كاع. يلا. زيد اسيدي احضر. شوف شوف. ça reste la bonne pub الوداد، ولكن راه ما كاين والو. لا، شوف شوف شوف، الوداد خصنا نفهموا واحد الحاجة، مع ايتمنى ننتظر كلشي. ايتمنى قبل ما ياخذ الوداد راه مصاحب مع لعابه من المشاهير الكبار ديال العالم، عنده علاقات، عنده امتدادات، كيقدر يمشي بحال راكب في طاكسي في الدار البيضاء داير. لا، كندوي على كريستيانو رونالدو استاذ. جيت في الفكرة دابا ما عرفتش اش غادي نقول. عنده علاقة. وفلسفيا خصني نهضر معاك اصاحبي، كيفاش كتجي الاشاعة؟ droit au but صاحبي، droit au but، طن marquer ديال بيس صاحبي. ولكن خصك le slogan de l'Olympique de خصها تكون مفلسفه، راه كل حاجة عندها فاعل معنوي كيبقى اللور، خصك ما تغيبوش كمعطى. المعطيات باش كتبدا دار ديال هذا، ايتمنى عنده امتداد ديال واحد العلاقات كبيرة، والوداديين كينتظروه باش تكون عينه كبيرة، وهو غيقدر يخرج لك اي خرجه. ماشي هذا بمعنى ان هادشي صحيح، ان رونالدو صحيح، ولكن الخبر راه مرتبط بالحاجة ديال كيفاش كيحلم هو، كيفاش كيفكر. لابد ما يدير لك شي حاجة في الوداد. واقيلا صحيح. ممكن. واش دابا هادو مالهم اخلطوا جبدوا هاد الهضرة؟ لا، ما كاين والو يا صاحبي، ما كاين والو، ما كاينش ممكن صحيح، ما كاين والو. دابا بلاتي، راه ما كاين والو، راه داروا بلاغ قالوا ما كاينش هادشي، ولكن هذا يعني بلاتي دابا كاين مشروع فكرة. ملي كتكون عندك مشروع فكرة الا عرفتيها ما غتحققش، واش تعلن؟ دابا شي واحد في الزواج اكبر مشروع في الحياة، دابا شي واحد بغى واحد ما دار بالغ على كريستيانو. بلاتي نكمل لك اصاحبي. واحد ما دار بالغ على كريستيانو اصاحبي. لا، داروا. شكون؟ الوداد قالوا راه ما كاينش هاد الاتصال. لا، ما كاينش هادشي، ما كاينش. دار واحد. فين هو؟ جبدوا لي نشوفوا. انا نعاود ندير المعالجة. جبد لي البلاغ نشوفوا اخويا. نكمل لك الفكرة مراد. دابا شي واحد بغى يخطب شي ما كاينش اصاحبي. لا. لا، ما غيخطب دابا عارف غيسمع لا كمشروع جواج، غيسمع لا، واش يعلن بانه راه مشى يخطب يجيب معيوره؟ راه ما يمكنش. يقدر تكون الفكرة كاينه، ولكن تقدر ما عندكش المعطيات بان مثلا رونالدو غادي يجي، عنده ارتباطات، عنده des clauses مع ديك الفرقة ما غيجيش. تقدر تكون فكرتي فيها وطلعات، ولكن ملي ما عرفوش ما يجي، علاش غادي تعلن راه غادي تجيبو؟ الا كان فيها واحد الغلاف مالي كبير وهو عنده واحد الارتباط ديال هذا، يقدر يكون فكر فيه، شهيتي ما تجيبو، والا ما جابوش راه غيجيبو احسن منه. ويمكن ماديا ما يمكنش اصاحبي تجيب، ماديا ما يمكنش فريق كالوداد يجيب رونالدو. غلط. لا لا، ما غلطش. لا لا. دابا نقول لكم. ما غاديش عطوني salaire ديال رونالدو. اسمح لي يا سي مراد، رونالدو ما بقاش محتاج للفلوس. يعني رونالدو بالنسبة ليه هو الا شارك في كاس العالم للاندية ربما يقدر يكون هذا من الشروط يرتبطوا بفريق النصر، انه يعني الا كاين شي تظاهرة يعني النصر خصو ضروري يسمح لرونالدو باش يمشي يشارك في هاد التظاهرات يعني الكبرى. مسالة ماشي مسالة فلوس. رونالدو الدراري. انا نفسركم، انا نفسركم. ال salaire ديال رونالدو، الله يرحم بوك. انا نقول لك راه ماشي الوداد اللي خصها تعطي الفلوس لرونالدو. رونالدو خصها تعطي فلوس الوداد. bien sûr خصها تعطيها الفلوس، وانا نفسر لك علاش. فسر هذه راه. انا نفسر لك علاش. سمعوا la version ديال عز الدين عمارة اش غادي يقول، سمعوا. سمعناش. سير سير. دابا رونالدو ما لعبش المونديال، ياك؟ ما لعبش. دابا تنهضروا على الوداد ويمكننا نهضروا على اي فرقه مشاركه. السي رونالدو الا مشى يلعب مع شي فرقه، اي فرقه، حنا نخليو الوداد، نبقاو حنا غير مع الوداد. واش عرفتي les contrats pub اللي غادي يربح؟ ما عرفتيش. كون ما يلعبش، ما يشاركش، ما غادي يربح والو. غتقول لي oui، رونالدو يمكن له يدير un post انستغرام ياخذ فيه 300 مليون. oui، عندك الحق، يمكن له يدير une pub في يوتيوب يربح الفلوس، oui، pas de problème. واني الكره باش يمشي يلعب مع شي فرقه، ما عندوش الفرقة دابا. donc الا جا الوداد راه غادي يخرج في ال tournoi هذا. الا لعب ثلاثة الماتشات اما خمسه، ما على حسب شنو، الا لعب ثلاثة الماتشات راه غادي يدي معاه واحد 30 مليار، 40 مليار. ولكن الوداد دراري. خليني نكمل لك، خليني نكمل. واش اخباركم؟ رونالدو شحال كيتخلص للنهار؟ هيا بالنهار. و 550 مليون للنهار اصاحبي. النهار. كريستيانو رونالدو، اسمعني، خليني نكمل لك. كريستيانو، وخليوني نكمل لكم الفكرة نتاعي. كريستيانو رونالدو تيلعب مع ثلاثة شريطات، ما مع ديك la virgule، هذيك la virgule مع ثلاثة شريطات خاصهم يكونوا في la Coupe du monde des clubs. وهذه يقولوا رونالدو الا مشيتي مع شي فرقه، حنا غادي نزيد نعطيوك واحد 10 مليار، سير بينا la marque. انا كرونالدو غادي نلعب مع الوداد، خصني نعطي الوداد بعد، الوداد اللي دياني، ماشي الوداد اللي خصها تخلصوا باش يجي يلعب. لا، ولكن اخلاقيا الوداد ما عمرها تقبل تكون قنطرة بحال هذا الشكل هذا. ما يقدرش، ما عندوش علاقة بالفكر الاحترافي. خلينا اجي انا هذا ويلي غيديروا لها هذه. كيفاش هضره كتستاني معاك؟ ما اصاحبي، والله ما تقبل الوداد. سي مسكوت، الفكر الاحترافي راه ولا غير فلوس، هذا هو الفكر الاحترافي اللي ولا دابا. تكون بصح. شنو رونالدو دابا تقول كريستيانو رونالدو يجي عند الوداد يقول لهم نعطيكم 5 المليار. انا اللي عجبني في هادشي كامل. غادي يقولوا له لا لا، ما بغيناش. شوف، بحكم انه اسمع، بحكم انه مستحيل، les amis، s'il vous plaît، s'il vous plaît، بحكم انه شبه مستحيل، ما نقولش مستحيل ولكن شبه مستحيل ان رونالدو تكون هاد l'information exacte، لان المصادر ديالهم لنا الموثوقة جدا قلنا راه ما كاينش هاد الهضرة هادي. هو اللي عجبني ولا الوداد استغلوا هاد la rumeur. mais bien sûr. une très bonne campagne de publicité، de marketing داروا الوداد، عجبوني، surtout الناس ديال ال digital والناس اللي فكروا في هاد l'affaire هادي. نستغلوها. انا نتمنى انه شي واحد يكون بيا العجل الماركة من الوداد، يكون تبيع عليهم العجل، فهمتيني؟ بحال كل journaliste يكون مقرب من شي واحد ووصل لي une information qui n'est pas exacte وركبوا على هاد الموجه هادي. c'est bonne chose، لانه ولينا جينا نشوفوا اليوم les dépêches ديال اليوم، سهل نقول لك بانه RMC كاتبين على الوداد رونالدو. كلشي هذيك. After Foot bien sûr. كلشي هذيك كتب كلشي. presse mondiale كدوي على الوداد، وباش ترتبط اسم كريستيانو مع فرقه مع هي وداد، c'est bonne chose بالنسبة للوداد، هذه مزيانه. ولكن الجريدة ديال ماركا راه قالت يفاوض الوداد، يفاوض، ما قالوش تعاقد، قالوا يفاوض. وانت يفاوض ما كايناش. علاش؟ خليهم يوافدوا. يفاوضوا يفاوضوا. يفاوضوا، هي هذيك. يتفاوضوا. انا تنظن يتذاكروا. انا نكون رئيس ديال الوداد، نكون رئيس ديال الوداد، غادي نقول اي joueur مشهور ما لعبش la Coupe du monde، بغيتي تجي تلعب معنا خلص، اجي خلصنا. منطق شوية ما. لا لا، ماشي معنا. شوف، راني شوف، ما تهبطناش ال troisième division. انا نلعب Champions League، عز الدين عمارة تلعب Champions League. انا عندي فرقتي غادي تمشي تلعب la Coupe du monde. صافي، شكون لاعب Coupe du monde؟ شكون لاعب؟ غتمشي تكون لعبه la Coupe du monde. انت سميتك كريستيانو رونالدو ما لعبش، كريستيانو رونالدو ما لعبش. les amis، pour faire vite. ما قدرش يلعب. s'il vous plaît. وحنا لاعبين. مالو هذا كريستيانو رونالدو؟ بغيتي تجي تلعب معايا، اجي خلص. الاستاذ البطل القايد انا خلا امين، واش كريستيانو رونالدو غتحير فيه يلعب Coupe du monde؟ دابا شوف. دابا واش غتحير ليه يلعب Coupe du monde؟ واش دابا كريستيانو رونالدو راه سالا ماتش ديال النصر، غير التليفون، الو الهلال. اش قلت لك في الاول؟ Coupe du monde. اش قلت لك؟ النصر ما يخليش الهلال تلعب تشارك معنا، يعطيه الوداد وما يعطيهش الهلال. هذه اللي ما كانش في راسك السي مراد، النصر ما يعطيوش الهلال. 150 مليون نهار. اش قلت لك انا؟ اسمعني، اش قلت لك في الاول؟ ساهله. اش قلت؟ ديما تنساو واش تنقول في الاول. قلت اختارينا الوداد راه يمكن يمشي يلعب مع اي فرقه، ما تنساوش داكشي تنقول لكم. ولكن الا كنا الوداد ويحصل له الشرف هو يجي يلعب مع الوداد، علاش ما مش ما يكون كاع عنده 42 عام، مش تيدير كاع نضربها في السماء، غادي يربحنا هو، غادي يدير، غادي يجي معانا. ما تنعسش الشيطان، ما نعسش الشيطان. هادي يجي معانا، هادي يخلص واحد 5 مليون d'euros مع 10 مليون d'euros. دابا رونالدو في خبارو هادشي اللي كيطرا في المغرب، في خبارو هادشي اللي كندويو عليه حنا رونالدو. Bien sûr فرحان، كون فرحان كون دار شي بلاغ. Une rumeur اللي ما تعاودش خرجت. تاكل هنا. Et tant mieux. خرجت la rumeur كذلك ديال بزاف ديال السميات خرجوا. بيدرو. بزاف بزاف، كاين بيدرو، راموس. بيدرو خصو يخلص. بزاف. بيدرو fin de carrière. بيدرو خصو يجي فابور. لا لا، خصو يخلص. خصو يجي فابور بيدرو. يخلص. اللي متاكد منه واللي قريب حسب المصادر ديالي، اللي قريب انه يلعب la Coupe du Monde مع الوداد، un ex international مغربي. الحمد لله. لا. انا تنقول لكم الحمد لله هو اللي يلعب. نور الدين امرابط. نعم. نور الدين امرابط نسبه كبيرة غيلعب بالوداد في la Coupe du Monde. دابا امرابط واش غادي يخلصوه؟ نور الدين لا، je pense pas. انا بالنسبة ليا هو خصو يخلص. Je pense pas. غتنسى امرابط كبير، ما بقيناش نسمعوا به. الا بغى عاود يولي الواجهة شوية ويكون بخير خصو يخلص تا هو شي شوية بديك الفلوس اللي ربح بزاف، يعطي واحد المليار. يلعب فابور، ياخذ prime de match. لا، ما ياخذ والو، يعطي واحد المليار ما جوج للوداد باش يلعب. علاش انا تجيكم نتوما؟ ما فهمتش انا هادشي. راه نور الدين ماشي، دابا اسمعني اسمعني. دابا راه الوداد اللي باغي نور الدين، ماشي نور الدين اللي باغي الوداد. لا. نور الدين ما جاش فاق الصباح وعيط على هشام يتمنى قال لي allô président، بغيت نلعب معاكم، عافاك دير لي شي بلاصه. خليك بلاصه. ما لعبش tournoi ديال رمضان. برا امرابط شنو يدير دابا؟ نور الدين باقي كيلعب. خليه في سيتي. كيفاش؟ راه Coupe du Monde، العالم كله غادي يتفرج. بغيتي تجي تشارك معايا، ارى دخل الفلوس، ارى الفلوس زيد تلعب معايا. المنطقة راه صعيبة سي عز. Oui. نقول لك انتم بعاد. كيفاش بعاد؟ Parce que انتم تيبان لكم هادشي ما يمكنش. كنا حنا مع اهل الكهف. لا لا، تيبان لك هادشي ما يمكنش. كيفاش بعاد؟ كيفاش ما انت تيبان لك هادشي ما يمكنش؟ كيفاش؟ انا نمشي غير الوليدات بالوليدات نتاعي ونلعب. بغيتي تجي تلعب معايا خلص، دخل معايا. ترى الطرح ما عمرو يكون داك الشكل اصاحبي، راه فريق. علاش؟ هادوك شوف، غير اسمعني دابا، شوف تنهضروا مع شي واحد اللي عنده 10 15 contrats de pub، هادو كلهم اللي تنهضروا. وانت مشى يجلس في la Coupe du Monde، هذا ما يلعبش، هذا ما يلعبش، شوف هذا ما يلعبش. هادوك les annonceurs اللي عندهم هما. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الشرف واسع. تاعهم يمشي يلعب Coupe du Monde. وهذا ما يلعبش Coupe du Monde، هذا مشى يريح في الصالون ويحل اليوتيوب ويطلع live. شكون هو هذا؟ هذا رونالدو كدو عليه بلا ما يلعب. هضرنا. هاد السبونسورات وتي غيجيو غيسينيو معاه ويبقى هو يحل لنا في الماتشات la pub. الدراري ما كايناش، كاين notre. هاد كريم مراد هذا اللي ما بغاش يفهم بلي انه راه رونالدو راه يقدر ما كيحسبهاش فلوس. على دابا ميسي منين مشى الانتر ميامي، على دابا هو مشى بالفلوس، مشى على حسب الفلوس، ما مشاش على ود الفلوس. راكم بغى ميسي يمشي لسميتو للسعوديه، راه كانوا باغينو، ولكن فضل انه يمشي يتخبى، باغي يعيش حياة tranquille مع la famille ديالو، وبغى يمشي يتخبى تماك باش ما تبقاش المطارده عليه، يعني فين ما مشى والعين عليه فين ما مشى. مشى لتماك، ما مشاش على ود الفلوس. راه بحال هكا دابا يقدر يكون يفكر حتى رونالدو. رونالدو تا هو يقدر يكون فكر بنفس يعني الاسلوب اللي فكر به مثلا ميسي، يقدر يكون تيفكر فيه حتى رونالدو دابا في كاس العالم ديال الانديه. المهم كما قلنا دابا هذا الموضوع هذا كل كيدلي بالبلو ديالو. سمعتوا ال version ديال عز الدين عمارة شنو قال؟ يعني قال لك حنا الوداد يعني الا كان باغي يجي يلعب معنا خصو يخلص، هو يخلصنا لان حنا غنديروا ليه pub. هو قال لك تيلعب مع ديك ثلاثة الشرطات اديداس ونايك، قال لك ضروري قالوا لك حتموا عليه باش يتخشى في شي فريق يكون تما يمثلهم، يعني وفي حد ذاتها غادي يتوشي بزاف الفلوس، يعني داخل بحال المنشار طالع واكل نازل واكل. والمهم ما بين الحقيقة وال fake news كيبقى هذا موضوع يعني دار واحد الضجة اعلامية، وكما قال كريم فالوداد استفدت منه يعني اعلاميا مزيان، حتى اللي ما كانش كيعرف الوداد عرفها، لان الصحف العالمية والمحطات يعني العالمية دواو على هذه المسالة هذه. وديك القضية ديال اللي يبيعوا العجل ولا ما يبيعوش، ما تنظنش الماركة انها يعني ساذجة لهذه الدرجة انها تاخذ معلومة وتنوض تطرحها في العالم بحال هكا وبلا ما تقص ما تعرف. هذه المسالة هذه ما تنظنش. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، حتى نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله.